خليتو ما جربتو، ما خليتو دوايات، ما خليتو سيرويات، وديك الكحبه كتجيكم كتشدكم كتبغي تقتلكم. فاليوم جبت لكم الحل السحري بمكونين فقط، جوج ديال المكونات اللي عندكم في الدار، متواجدين في اي دار. علاج فعال جدا جدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم عالم صفاء. اليوم في هذا الفيديو هذا جبت لكم واحد الوصفة غزالة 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 لعلاج السعال المزمن، الكحبة. ما خليتو ما درتو، ما خليتو ما جربتو، ما خليتو دوايات، ما خليتو سيرويات، وديك الكحبة كتجيكم كتشدكم كتبغي تقتلكم. فاليوم جبت لكم الحل السحري بمكونين فقط، جوج ديال المكونات اللي عندكم في الدار، متواجدين في اي دار. علاج فعال جدا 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 للكحبه. قبل ما نقول لكم الوصفه غادي نقول لكم القصه. هاد القصه هذه هي القصه ديال بابا اللي مسكين كانت فيه الكحبه سنين، يعني واحد المده، وهو ديك الكحبه ملي كتشدو مسكين ما كتطلقوش، كتبغي تجيفو. ما خلا ما دار، ما خلا طبيب، ما خلا راديونات، ما خلا سيرويات، ما خلا دوايات، ما خلا ما دار. سبحان الله العظيم. حتى تلاقات مع ماما، مع واحد السيده قالت لها هاد الوصفه هادي. واش غادي نقول لكم؟ بحال رحمه سيدي ربي، والله ليلى بحال رحمه سيدي ربي. الحمد لله لقى عليها الراحه، وجربتها انا شخصيا. عاوتاني كانت شداتني الكحبه واحد الوقيته، بحق انا حيت كانت عاد بداتني يلاه استعملتها ليله وحده، نغد ليه صبحت بحال كنت نكذب. المهم البنات، هاد الوصفه هادي هانتم غادي تشدوا الكمون وزيت البلديه. كلشي عنده الكمون، كلشي عنده زيت البلديه في الدار. غتشدي لاله معلقه ديال الكمون، معلقه صغيره ياك، وغديري عليها قطيره ديال الزويته بلديه. غتخلطيها غير القياس اللي غادي يخلط لك هذيك القرعه، هذيك القرعه غير القياس اللي غادي يخلط لك هذيك المعلقه، صافي غادي تخلطيها وغادي تاكليها. اي واحد، انتي بنتك راجلك خوك اختك، اي واحد من العائله ديالك عنده فيه الكحبه اللي ما بغاتش تحيد منه، بحال تنقولوا حنايا سكنات فيه، غديري هاد الوصفه هادي ساهله، فوائدها كثيره، وما كتجيش خايبه، حتى في المذاق ديالها كتجي بنينه. صراحه انا واخا ما عنديش مع زيت البلديه بزاف كضرني، والمذاق ديالها كيجيني مجهد، مع ذلك ملي خلطتها مع بهذه الطريقه هذه وكليتها، راه قلت لكم ليله وحده بحال كنت نكذب. وبابا راه سنين يعني شي 4 سنين واقيلا وهو شاداه الكحبه، ما كتطلق شيء منه، ما كتطلقش. المهم طريقه الاستعمال كما قلنا، غادي تخلطي هذيك شويه ديال الزويته مع ديك المعلقه صغيره ديال الكمون، وكل ليله غتشربيه، غادي تاكلي ديك المعلقه. كانت فيك الكحبه المزمنه غادي تتبعيها مده 7 ايام. 7 ايام ما تبقاش تدور بك الكحبه. سبحان الله، شوف سبحان الله العظيم، سيدي ربي تيعطينا الادويه في شي حاجات اللي بساطين، والله سبحان الله العظيم. المهم كانت هذه هي الوصفه ديال اليوم، سهله مهله، جربوها ودعيو معايا. والله الا زعما انا بعدا نفعاتني ونفعات بابا، نتمنى انها تنفعكم. هادشي اللي كاين. الا عجبكم الفيديو ما كرهتش تشاركوا في القناه، فعلوا الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات. وكانت معكم بحال ديما صفاء بن كروم، وما تنساوش عالم صفاء عالمكم. يلا تهلاو في راسكم، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامه.